تبارك الله ما شاء الله، الخير البقر تبارك الله ما شاء الله. شوفوا شوفوا تبارك الله، هذول كيمشيو يرعاو بوحدهم ويرجعوا لديك البلاصة بوحدهم، ما مقابلهم حتى شي واحد، عندهم مواليهم ولكن راسهم مقابلين راسهم سبحان الله. هاد القرية سميتها نزل الملكة، هاد القرية هادي. سبحان الله، عاد وانا كناكل الحليب والتمر والخبز، ودابا كناكل مباشرة، كناكل دابا التشين وكليت البنان، ها هو دابا مباشرة كناكل التشين والخبز. باش تعرفوا الارزاق الاخوان انها بيد الله، والله سبحانه مسخر العباد، سبحان الله العلي العظيم. تحياتنا لاهل القلوب الطيبة، وتحياتنا كبيرة للموريتانيين والمغاربة وجميع الدول العربية، كنحييهم وكنشكرهم. نسأل الله العظيم يحفظهم ويدوم عليهم الصحة والسلامة وطول العمر والأمن والأمان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوانا انا مازال ما كملتش الفيديو وغير خلاو القفار. سبحان الله العظيم، هو كيجي واحد الشرطي موريتاني ما شاء الله، جاب لي البنان وجاب لي التشين. سبحان الله، انا مازال ما كملتش الفيديو وكنهضر سبحان الله العظيم، تلقاه جا وحبس عليا وعطاني البنان والتشين ورجع في حالته مسكين. اذا جا غير على حسابي، شكون اللي نعت له انا هنا الله اعلم. فجزاه الله خيرا. تحياتنا الشرطة الموريتانية، تحية كبيرة، وتحياتنا للدرك الوطني الموريتاني، تحية كبيرة ما شاء الله. اللتشين ملي جيت من المغرب ما كليت اللتشين، ها انتما ما شاء الله. البنان الله يجازيهم بخير، الله يحفظهم، الله يدوم عليهم نعمة السلام والأمان في هذا البلد المبارك، وكذلك شقيقه المغرب. فنسأل الله سبحانه يجعلهم إخوة متحابين لوجه الله، ويديم عليهم الأخوة لوجه الله والأمن والسلام. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله. الله العظيم أسار من الحمير هنا غير غادية، غير كتسارف في الصحاري ما شاء الله. شوف سبحان التمر والخبز وحليب الجمال. كنت باغي نشري الخبز، البلاصة اللي كنقلب فيها ما كنلقاش الخبز. والله يا اخوان يا امور كتوقع في الطريق، والله شيء عجيب والله العظيم، لكن عند الله ليس عجيب. ما لقيتش الخبز مع الطريق وانا نلقاها طايحة في الطريق، جوج خبزات في الميكا، جوج باكيطات. ها انتم ها طريين جدادين، جوج في الميكا. المهم هزيتهم درتهم معايا في البيكالا، بقيت غادي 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 ولقى واحد البوريج barrage ديال الدرك الملكي، الدرك الوطني. بقيت غادي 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 وانا نلقى واحد ال barrage ديال الدرك الوطني، الله يجازيهم بخير. المهم شحال وانا معاهم كنهضر من هنا لهنا من هنا لهنا، قال لك حنا مغاربة خوتنا يعني وبلد بلدك ومساكن. الاخ احمد سالم على ما اظن، جبت شي بركة عطالي، قال لي باش تتغدى. فتحياتنا للدرك الوطني الموريتاني الطيب المتواضع الخلوق. فشكرا لكل الموريتانيين وشكرا للشرطة الموريتانيه والدرك الموريتاني والشعب الموريتاني، حياكم الله جميعا. وش سبحان الله العظيم، هاد الخبيز تمنيت نشريها ساعة ما لقيتهاش، ولكن لقيتها في الطريق في الميكا. ها انتما. طيب تجا خوتي، غير الرمل غير الرملة غير الرملة، ها انتما. لكن دابا قريب نخرج، دابا مبقاليش بزاف غادي نخرج للكودرون ان شاء الله. مع الخوت ها واحد الطريق عرفتي ما فيها ما يتشاف. اخوان هاد العجول سبحان الله غير مطلوقين، حتى واحد ما كيقابلهم. ها انتم مازال صغار زعما ماشي شي عجول كبار ولا، سبحان الله العظيم. خير موجود ما شاء الله، خير خير. اخوان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقاو معايا غادي نوريكم حمير وحشية، حمير برية وحشية، بقاو معايا. انظروا كم من الحمير، الكثير من الحمير. سوف يفرون مني. هذه كلها وحشية، يعني برية مخلوية، كاينين بعاد ما كيبانوش. هما بداو كينوضوا. يعني الاخوان هادو كياكلوا في الخلا وعايشين في الخلا ما حتى شي واحد، هادو في الخلا عايشين وصافي، يعني خلويين. اخي عزيز، ها هذا عاد صورتو دابا. واحد درتو في اليوتيوب اخاي وما بغاش يدوز، connexion والو، ميت.